بيمرقوا فيها. ما بدنا طائفية، إسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية، بدنا وحدة وطنية، بدنا وحدة وطنية، إسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية، بدنا وحدة وطنية، بدنا وحدة وطنية، إسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية، كلمة ما بدنا هي، كلمة ما بدنا هي. ايه ما عندها، اكيد ما عندها. شرقية وغربية، كلمة ما بدنا هي، وكلمة ما بدنا هي. وإسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية، بوحدة وطنية، بوحدة وطنية. Sorry, sorry. Hello. ألفت شيء كثير قوي. Hello. ولادنا ينحطوا تحت التراب وبعدين يقروا الفاتحة عن روحهم. أنا بوجه رسالة، أنا أم لشباب وأنا أخت لشباب، أنا عشت الحرب الأهلية وبعرف شو يعني الدم وبعرف شو يعني الحرب الأهلية. أنا بوجه رسالة من صوت مخنوق ومن أم معصبة، ما بدي أشوف نقطة دم على الأرض، لأنه نحن اللي عشناه بال85 وبال90 وبالحروب اللي جرت علينا. ألف عدو برا ولا عدو بدارك. نحن أهل لبنان صوت واحد، كلمة واحدة، بدنا الدولة اللبنانية وبدنا الحق، والزعيم اللي بده اولادنا ينزل اولادنا على الارض لحتى يتخانقوا ولحتى يموتوا وبعدين يقعدوا يشربوا قهوة بالمجلس النواب، ويرجعوا يقعدوا يشربوا قهوة بمجلس الوزراء. اللي بيصلب بيصلب، واللي بيقرا القران عن روحهم، واللي بيروح بتروح عليه. اوعوا يا امات، اوعوا يا شباب، اوعوا يا اولاد. عين الرمانه، عين الرمانه والشياح طريق وحده وجسد واحد وقلب واحد. ما بدنا طائفية، بدنا وحدة وطنية، بدنا وحدة وطنية، إسلام ومسيحية، إسلام ومسيحية. عودوا يا غياب، عودوا. أنا يسوع وأنا العذراء وأنا عيسى وأنا القرآن. هذا المسيحيين، نحن مسيحيين، أن نبقى موحدين، أن نبقى موحدين إلى أبد الآبدين، إلى أبد الآبدين. دفاعا عن لبنان العظيم، دفاعا عن لبنان العظيم. عشتم وعاش لبنان.